بقول لك ايه، اختار لون حلو. اي حاجه هتختارها من جروف باللون ده هديها لك ببلاش، بس معاك دقيقه. نبدا. 29 ثانيه، 30 ثانيه، 40 بقى، خلاص كفايه. ناخد من ده. ناخد من ده. ناخد تاني عادي. ناخد تاني. ستوب يا فنان. دقيقه 23 ثانيه كده. ممكن نرجع قطعه بقى عشان انت زودت 23 ثانيه. عادي نرجع انا. خلاص همشيها لك والله. خلاص تعال. انت مبسوط كده ليه؟ لازم انا اتبسط طبعا. والله حققت التارجت النهارده؟ لا لسه، ده انا كنت عايز الفاتوره تعلى. احسب يا فنان. احنا عندنا كده نزل من 12150 ل 12 ايه؟ 12150. نزلوا ل 5050. والله خصم جميل يا عم. لا ده تبعنا. والله تبعنا. دوام الشماعة ولا ايه؟ 5000 كام؟ 5050 يا فندم. كمل الباقي من الفيزا. كمل بقى من الفيزا. فلوس. انت صعبان عليا. اتفضل يا فندم. شكرا يا فندم. شكرا يا استاذ محمد. عفوا يا حبيبي. الف معانا الف مبروك. وربنا. تدوبوا مفرح العافيه ان شاء الله. رعايه الله. مع السلامه.